مرحبا لكل الأصدقاء، يسعد أوقاتكم، صباحكم مساكم بكل الخير. معكم من جديد أكيد هبة مبارك. أصدقائي، عم نطلع عليكم عبر هيدا الفيديو لنحكي مثل العادي عن أبراجنا طبعا لهذا اليوم. ونحن صرنا يوم الجمعة 14 أكتوبر. الجمعة 14 أكتوبر، طبعا امبارح كان 13 الشهر وما مرق على خير. يعني في استشهاد ل 18 عسكري، الله يرحم أرواحهم، الله يرحم أرواحهم الطاهرة. 18 عسكري استشهد امبارح. وقت اللي شفت الخبر على السوشيال ميديا قلت فعلا رقم 13 بعمره ما بيمرق على خير. كل اللي عم بيقول عن رقم 13 انه هو رقم نحس، وفعلا رقم 13 يدل على الشؤم، يدل على ان هناك شيء خطير. رقم 13 صعب، وفعلا بيوم 13 امبارح الخميس استشهد 18 عسكري. الله يرحم ارواحهم ويصبر اهاليهم. اليوم الجمعة، اليوم الجمعة وصرنا مثل ما قلنا 14 أكتوبر، والقمر مثل امبارح بعده مستمر عنا في برج الجوزاء. فوجود القمر لليوم التالي على التوالي في برج الجوزاء أي أنه باقتران فلكي مع المريخ. يعني صار في عنا قمر وكوكب حرب اثنيناتهم بالجوزاء. لهيك طاقات المريخ عم تكون عظمى بهذا اليوم، لكن لحسن الحظ الحمد لله انه القمر مع المريخ بالجوزاء موجود بتوافق فلكي جميل مع الشمس من ميلي والزهرة وعطارد وزحل أيضا. شو ناطر أبراجنا لليوم التالي على التوالي؟ قمر الجوزاء طبعا بكى بالليل بينتقل من الجوزاء للسرطان. شو ناطر أبراجنا؟ البداية مع الحمل. اليوم هو جيد للعلاقات، للاتصالات، للقاءات، للتواصل. يا حمل لتجري أكثر من اتصال هاتفي يا حمل. حتى اليوم للأعطال بدك تنتبه فيه، وفي قصة موبايل أو سيارة، في قصة شراكة، في قصة بتحكي فيها مع الشريك بموضوع بيت أو عقار أو سيارة، في قصة بتخص لقاء بإعلامي أو تواصل عبر السوشيال ميديا. البعض بيحكي بسفر والبعض الآخر بيناقش قصة مع أخ أو جار أو مقرب. أنت حدا مقنع اليوم بحضورك، في عندك طاقة، في عندك نشاط عم يرجع. أنت الأكثر إقناعا والأكثر تحررا، فحاول تستفيد من طاقة اليوم. أما الثور شوي مكركب لأنه القمر مع المريخ ببيته الثاني. يعني الثور حب صغير مكركب، بده ينتبه شوي صغيرة لأمور صحية، لأمور مالية، لأمور فيها حسم. انتبه لقصة ورقة وأمر قانوني. يعني انتبه كمان من طاقة الخمول والكسل أيها الثور، انتبه شوي من طاقة الخمول والكسل. الثور البعض منكم ممكن يقبض مصاري، البعض الآخر عم تزيد عنده نفقات، ويمكن عندك يا ثور إعادة حسابات مالية مشتركة. يعني عم تعيد حسابات مالية مشتركة، عم ترجع تحسم أوضاع مالية مشتركة، وحسم بعلاقة، وقصة عزيمة للبعض منكم، وأمور صحية للبعض الآخر. فحاذر قليلا، من بعد بكى أمورك بتصير تمام. أما الجوزاء هو أكثر الأبراج حظا على الإطلاق بهذا اليوم. اليوم أنت زعيم الأبراج أيها الجوزاء، ولا أجمل ولا أحلى من وجود القمر عندك. فقط لا تتهور، وما رح تتهور لأنه الكواكب موجودة بموقع كثير حلو لإلك. الجوزاء ممكن يسافر، ممكن يحب، ممكن يرتبط، ممكن يروح يلتقي بشخص، ممكن في عندك عودة علاقات أو عودة لقاء بشخص إلك فترة ما شفته. الجوزاء في عنده مصاري، في عنده عزيمة، حلول بيتية، عائلية، عقارية، حل قصة طفل أو ابن أو أخ صغير أو إنجاب. بشوف قلبك مليان رومانسية يا جوزاء. على عكس السرطان، السرطان اليوم مكركب شوي، من امبارح مكركب السرطان شوي، او يشعر بوحدة، او كان في عنده بعض الامور يلي مو على كيفه كانت. معلش السرطان بتهون، بس اليوم وبكره صعبين، وبعدين خلص ما بقى في شيء صعب. المهم اليوم وبكره مرق بس امور روتينيه يا سرطان، مرق بس امور روتينيه. انتبه لانه القمر مع المريخ عم يكون بالجوزاء، يعني البيت 12 بالنسبه لك يا سرطان. يعني ممكن فرصة عمل بمؤسسة مهمة يا سرطان، ممكن خيبة أمل. انتبه من تصعيد خلافات، وانتبه صحيا. أنا بدي إياك تكون حدا دبلوماسي اليوم، ما تصعد خلافات، وممكن تشعر بوحدة أو أنت ترغب بالبعد عن كل الناس المنافقين وتبقى بقرب من تحب فقط. اما البعض الاخر ممكن تكشف اقنعه، يعني بعض مواد السرطان ممكن يكشفوا ناس على حقيقتها او يكشفوا بعض الاقنعه من حولهم. عندك جانب روحاني قوي، ممكن تساعد حدا، ممكن تعمل مساعدة، ممكن يكون في عندك أمور يجب أن تبقى بالكتمان، ممكن عندك حاسة سادسة قوي يعتمد عليها. يعني اليوم يا فرصة عمل يا خيبة أمل، وراعي شوي الوضع الصحي. أيامك بتصير تمام من بعد بكرة إن شاء الله. إجينا على الأسد، هو زعيم الأبراج بالشعبية اليوم، أكثر الأبراج شعبية هو أنت يا أسد، نيالك. القمر والمريخ بعدهم بالجوزاء. يعني بالنسبة لك يا أسد هو بيت الأصدقاء والعزائم والمناسبات وتحقيق الأمنيات. حان الوقت لتبين للكل أنك أنت الأجدر بما تفعل.
فإن شاء الله مبروك. أما عزيزنا العذراء يقع تحت الأضواء وبجدارة، يعني هالقمر والمريخ بالجوزاء، جوزاء سرطان أسد عذراء، عم يحطك يا عذراء تحت الضوء بكل ما تفعل. بدك تنتبه شوي لسمعتك، لشغلك، علاقاتك مع المسؤولين. إذا عندك عمل أو امتحان أو اختبار أثبت نفسك، انتبه لقصة بتخص أب أو أم. ممكن عندك لقاء بمدير أو مسؤول أو شخص مشهور أو شخص نافذ أو شخص مهم. فقط عليك أن لا تخالف القوانين، لأنه أي مخالفة بتوقعك ضحية لمساس سمعة أو كلام ناس. انتبه يا صديقي. البعض ممكن شهرة، ممكن لقاء بأشخاص مهمة، وإن شاء الله بيكون يوم حلو. أنت بتبلش ترتاح من بعد بكرة إن شاء الله. الميزان، ميزان من الأبراج اللي كتير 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 مدعوم اليوم. أنا بدي أقول لك يعني لا يعلى على حضورك المميز يا ميزان. دخيل الله اللي خلقك يا ميزان. شمسك عندك والزهرة وعطارد والقمر لليوم التالي على التوالي مع المريخ في برج الجوزاء. إذا أنت يا ميزان تتكلم بسفر أو بلقاء بشخص مسافر أو بشخص من محيطك سوف يسافر أو جاي من سفر. يعني على الأغلب وجود الكواكب بموقع السفر يدل على قصة سفرة أو نقلة أو تغيير أو تجديد أو نقلي بانتظارك. المهم انت حليان كتير يا ميزان، حظوظ كتير كبيرة بانتظارك، صداقات جديدة، كسر روتين، اهتمام بالجمال، عم تكون الأكثر جمالا وجاذبية بين الأبراج. حتى التجار منكم تزبط أمورهم بالاستيراد والتصدير. حتى البعض منكم في سجل بجامعة أو أكاديمية. البعض الآخر في يتحرر من قيود كانت ضاغطته وينطلق بثبات نحو الأمام. يعني أنت حدا عم يطلع من طاقة تعب إلى طاقة مثل كأنه كنت بطاقة ركود إلى طاقة سرعة، عم ترجع تتسارع خطواتك وتوصل لأهدافك. فالميزان من الأبراج المدعومة جدا خلال هذا اليوم، إن شاء الله تقدر تستفيد يا ميزان من طاقات الأمل عندك. في سفر، في تواصل مع أصدقاء جدد، في مكان جديد، في تغيير، في نشاط، في حضور مميز، في أضواء مسيطرة عليك وفي ناس معجبة فيك كمان. شو بدك أحلى من هيك يا ميزان؟ هيدا وجود الكواكب في برج الجوزاء يا صديقي. جينا على العقرب. ما بعرف أنا فلكيا العقرب ما مرتاح. فلكيا إذا بدي أحكي فلكيا، قمر ومريخ بالجوزاء ما بيناسبوا العقرب. يعني العقرب في عنده حسم، العقرب في عنده حسم أوضاع مالية مشتركة. العقرب يا أما خسر شخص يا أما صالح شخص. العقرب يا أما تعرض لاحتيال أو نصبة أو تعرض لاحتيال من شخص، أو كان مفكر شخص شيء وطلع شيء تاني، يا أما كان في عنده أخذ قرار بإما بداية وأما قرار النهائي، في شيء بده يبدأ وبده ينتهي، لا مجال لا مجال. هذا حسم. في قصة ورقة أو أمر قانوني، في قصة عزيمة للبعض من العقرب، في قصة أمور استشفائية صحية بتخصك أو بتخص حدا من محيطك يا عقرب. مكركب حبة، بتبلش تصير مرتاح من بكره المساء وبعد بكره الصبح ان شاء الله، بتبلش امورك كلها منيحه ان شاء الله. لهيك يا عقرب اليوم بكره روق لي اعصابك وخلي الحسم عندك ايجابي وليس سلبي. العقرب شوفوا عم يعيد حسابات ماليه مشتركه، اذا لك مصاري مع حدا ولا حدا له معك مصاري انتبه. في عندك حسم علاقه مع اشخاص، حسم بقصه شغل، امور مصالحه للبعض، ولكن هناك للبعض الاخر خساره شخص. احذر خساره شخص ايها العقرب، وانتبه من نصبه واحتيال وامور عزيمه وامور يمكن استشفائيه صحيه تحتاج منك بعض المراعاه. من بعد بكره اوضاعك افضل. اما القوسيين، القوسيين بهذا اليوم بينقسموا لشقين. يعني في قوس اليوم عم يرتبط وعم يحب وعم يعشق، في قوس عم يفوت بمشاكل مع الاخرين. نقطه انتهى. في قمر ومريخ اثنينهم بالجوزاء، بالك يا قوس بيت الشراكة. القوس إما يذهب إلى زواج اليوم، ممكن يكون عندك زواج أو ارتباط أو شغل مشترك مع شخص أو عزيمة مشتركة مع شخص، أو عم تشترك أنت وحدا بصورة بكزدورة بشغل، يا أما عم تروح لمشكلة مع شخص وقد تؤدي إلى فض شراكة مهنية أو دراسية أو عاطفية أو حتى عائلية. وللبعض الآخر قد تكون فض علاقة اجتماعية. يعني بدك تنتبه أنه أنت ما تفوت بأي مشكلة يا قوس. اليوم للشراكات ممتاز، ولكن لفض الشراكات غير مرغوب به. البعض منكم ممكن يتزوج، البعض ممكن يطلق اليوم لأنه قمر ومريخ قبالك. يعني في قصة حسم بالشراكات، يعني زواج أو طلاق عند القوس اليوم. يا عم يتزوج يا عم يطلق، يا أما في مشاكل أو حساسية مع الشريك، يا أما عم يكون هو والشريك مع بعض بمشوار كزدورة. عم تكون انت يا قوس مع الشريك بصورة بكزدورة بشغل، عم تتشاركوا شغل البيت او شغل برا البيت او عزيمة، يا اما عم تفوت بسوء تفاهم مع حدا ومشكلة عم تكبر وقد تؤدي الى انهاء شراكة. انتبه يا قوس. اما الجدي صحيا بده ينتبه، وبالشغل ومع زميل عمل
بدك تنتبه يا جدي. ترى القمر يا صديقي وين عم بيكون؟ مع المريخ بالجوزاء. يعني بالنسبة لك يا جدي بيت الشغل والصحة، صحتك راعية انتبه عليها، وشغلك، وانتبه من التراكمات، لا تخلي بشوف الشغل عم يتراكم عليك. انتبه كمان مع زميل عمل، وبعد عن اي سوء تفاهم، وحاول ترتب اولوياتك صح من الاهم للاقل اهمية، وحاذر صحيا، وخاصة من أي سوء تفاهم، بعد عن أي سوء تفاهم، لأنه بعد بكرة في أمور شراكات بدك تحكي فيها، وقد تكون شراكات مهمة، أو سوء تفاهم قد ينشب بينك وبين شخص بعد يومين. انتبه. لهيك اليوم ما تخلي في تراكمات عندك. انتبه صحيا. يجينا عدلوا من أكثر الأبراج حظا لهذا اليوم أنت يا دلو، من أكثر الأبراج حظا أنت يا دلو. أنت دلو صح؟ دلو حوت حمل ثور جوزاء، القمر مع المريخ بالجوزاء. يعني الدلو شو عنده؟ في عنده عودة علاقات من الماضي، أو عودة ذكريات، أو عودة لقاء يا دلو بشخص إلك فترة ما شفته. في عودة رومانسية، في حب عم تعيشه مع شخص. يعني الدلو بحسه تمام اليوم. انت دلو حوت حمل ثور جوزاء، هذا قمر الجوزاء. اذا الدلو يا بيكون عشقان، يا عنده عودة حب من الماضي، يا عودة لقاء بشخص له فترة ما شافه. ممكن يكون عندك عزيمة أو مصاري أو حلول بيتية عائلية عقارية، وفي قصة لابنك أو لطفل أو ابن بالعائلة أو أخ صغير. بلكي عم تحط صورته ستوري، بلكي عم تاخذ منه طاقة إيجابية، بلكي عم تحكي بقصة إنجاب، بلكي عم تحكي بقصة إنجاز لأحد الأطفال. في شي بخص طفل أو ابن أو أخ صغير أو إنجاب. هيدا الدلو. إذا عودة علاقات أو رومانسية، أو يمكن عزيمة أو مصاري أو قصة طفل أو ابن أو أخ صغير عم تاخذ منه طاقة إيجابية. يجينا ويمكن تهتم بشأن طفل أو ابن أو أخ صغير أو إنجاب. يجينا على الحوت. الحوت اليوم وضع عائلي عنده. أنت حوت حمل ثور جوزاء بيتك. يعني الحوت في عنده وضع عائلي أو لمة عيلة. الحوت عنده أمور بيتية عائلية أو عقارية، بيحكي بقصة بيع أو شراء عقار. الحوت حتى اللي طالعوا حوت. ممكن تحكي بتغيير شغل أو تغيير مكان أو أمور صحية. فقط احذر من سوء تفاهم، وانتبه للمقربين، وانتبه مع الشريك. مطلوب منك يا حوت تثبت نفسك بهذا اليوم، ليكون في عندك مناسبة عائلية بدل ما تكون لا سمح الله مشكلة عائلية. البعض ممكن عم يسافر، بلكي عم تسافر على الضيعة يا حوت، بلكي في عندك لقاء بأقرباء يا حوت. انتبه لأمور بيتية عائلية عقارية ممكن تشغلك قصة مع أحد الأقرباء. حاول ما تصعدها. ما تنسى أنه المريخ بنفس الموقع، يا بتشغلك قصة مع قريب أو قصة مع شريك يعني زوج، أو أمور صحية. للبعض ممكن تغيير شغل أو تغيير مكان، وبتبلش أمورك تتحسن كثير ابتداء من بعد بكرة. هيدا كان كل شيء. سلامات.